السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي جريدة ميديانا، كما تشوفوا معنا الان من امام المستشفى الاقليمي لمدينة مديونه، استنفار امني كبير، والسبب ديالو هو تسمم اكثر من 70 حاله بسبب محلبه للمواد الغذائية. وعليكم السلام ورحمة الله. شنو المشكل عندكم؟ المشكل عندي انا ولدي نهار الجمعة بالليل شدوا الحريق بالليل، الردان la diarrhée، صافي بات صابر لي كامل. الغد ليه جبتو هنا المستعجلات، داروا اللازم، دقوا ليه البرا، علقوا ليه الدواء، خرجوا ليه الدواء، مشيت شريت ليه الدواء ديتو للدار. نفس المشكل، la diarrhée، الردان، الحرارة طالعه بزاف. دابا راه جبتو عاوتاني، كاين جبتو دخلتو الصباح، راه باقي، راه دابا شدوه تحت المراقبة. دابا تزاد عليه الحال. شدوه تحت المراقبة دابا 24 ساعة تحت المراقبة. سمعنا انك التحاليل درناهم، طلعت ال CRP طالعه ديال الدم طالعه. دابا راه شادين الحمد لله، دايرين اللازم، دايرين اكثر من جهدهم، ولكن السيد اللي دار اللي مسؤول على هذا الشيء خاصو المحاسبة، خاصو يتحاسب. سمعنا ان كاين اكثر من 70 واحد اللي بحال التسمم. انا فاش جبت ولدي البارح كان ولدي ومراة وراجلها، اليوم الناس كتزاد، ما عرفتش العدد بالضبط ولكن الناس كتزاد. شفنا توافد عديد ديال ضحايا المحلبه اللي جاونا للمستشفى. الناس كتزاد، كاين وليدات صغار، كاين ناس كبار، كاين تقريبا في المستشفى الداخل. كيفاش الحالة الصحية ديال الناس كاين الداخل؟ كاين اللي الحالة ديالو مزيانه كيدير الدواء كيخرج، كاين اللي حالته صعيبة شوية، كل واحد هو على حسابهم، هما اللي حالته صعيبة كيشدوه، كدايرين اللازم لداخل. ولدك ملي بداو في الاعراض وسولتي؟ ولدي الحريق كيقول لي كرشي كتقطع، المواس كيقطعوا في كرشي، الردان، la diarrhée، واخا خدا الدواء ما دار ليه والو. ملي جبتو دابا الحمد لله شوية، ولكن باقي حالته باقي عيان، كون ما كانش عيان ما غيشدوش هذيك المراقبة. كلا بانيني كفته. بانيني كفته؟ بانيني كفته بالفرماج. فين بلاصة؟ ماشي محلابه، ما عرفتش انا محلابه بالضبط. السلام عليكم. شنو واقع؟ خويا البارح اليوم الصباح جاني واحد التليفون ان عندي واحد الموظفين في واحد المركز اللي كنشتغل به انهم تعشاو في واحد المحلبه وكلهم تصابوا بالتسمم، والحمد لله دابا الحالة ديالهم راه مستقره، كاين اللي غادر وكاين اللي باقي. كيفاش وقع لهم هادشي؟ هادي وقع على حسب ما سمعت بعض الاخوان، حتى كنعرفوا حنا بحكم العمل الجمعي وكنعرفوا الساكنين هنا، ملي سولناهم كاملين كيقولوا لنا هادشي بدا كيوقع من ليلة الجمعة، ليلة الجمعة بداو كيبانوا هاد الحالات هادو، واليوم ارتفع هذا العدد ديال انا وصلت دابا شي 40 حاله اللي وصلت دابايا، ومن بينها كاينين واحد الحالات اللي تم التوجيه ديالهم للمستشفى الجهوي ديال الدار البيضاء. هاد الناس اللي حاولت تتواصل معاهم اللي خدامين عندك، حاولت تتواصل معاهم وتعرف؟ تواصلت معاهم، هما موالفين كياكلوا ديما كياكلوا بحكم انه قريب لينا، ديما كياكلوا، ما عمر تسجلت شي حاله ديال التسمم صراحة. شنو كانوا؟ ما كانش شنو كانوا؟ كاين اللي كان هذوك الساندويشات، غير les sandwichs غالبا كيكون فيه الطون. الطون. الحالة الصحية ديالهم كيفاش دايرة؟ واحد اللي حالته كان شوية كيبقى كيرد، والاخرين راه داروا خداو الاسعافات الاولية ديالهم وغادروا. شكون حتى بعض الاطفال جابوهم والديهم؟ هادو كاين حد دابا في هاد المحلبه دي معايا كبيرة، كيجيو بعض المرات انا وعائلات، كتكون عائلة فيها الاب والام والجدة والخالات، وهادو كيجيو كاملين كيريحوا كمجموعة وكيتعشاو، كيبغيو يبدلوا الجو شوية. هذه اول مرة توقع هذا الشيء ولا؟ هذه اول مرة كتوقع، لان بحكم ان الشهادة لله وان كاينه واحد، انا مديونه بحكم ان جماعة صغيرة، كاينه واحد المراقبة اللي هي صارمة في هذه الامور ديال المواد الغذائية. من نهار تم احداث ديال الشرطة الادارية بهذه المدينة هذه، حاله محلبه اللي دخلتي لها ما كتقولش محلبه، كتقول resto، يعني مصايبه بواحد المستوى، والنظافة كاينه النظافة، وتا السيد ديالها الله يعمرها دار. انا ما كنعرفوش مباشرة ولكن كنعرف الخدامة كلهم الله يعمرها دار. انا اللي كنظن على ان هذا الواقع اللي وقعت انا ماشي غير يعني غير متعمدة انها دار. عليكم اخوتي، انا راه كليت تسمم البارح بالليل، صونات ليا واحد الدريه قلت لي جي عندي، جابت لي واحد البواطه ديال البريواش وداكشي من عندهم. من عند من عدد السناك هذا كيبيع بريواش وكذا، صافي ما عرفتش واش هادو هما اللي داروا لي تسمم ولا الدريه بغات دير لي شي لعيبة تخليني نبغيها ولا شي حاجة. المهم انا راه كنبغيها. المرة الاولى جاك الشك ان الدريه دارت شي حاجة. ريم كنبغيك ريم. دابا جاي اليوم اليومين ود عمي شاو شدو شي سموم بصح من هذيك البلاصة. السلطة فهمتي دير التحركات ديالها على هذا الشيء، فهمتي دير التحركات ديالها على هذا الشيء، يعني هذا الشيء راه حشومه. ولكن لا انا هذيك النهار غادي نهود نلقى السي عندهم، وهذا ولد عمي جاب لي قال لي واحد الدريه جابت لي كذا وكذا، قلت لها راه انا جابت لي برايواش كان بيش معايا، تولينا انا وياه جاب الله عندنا المناعة شوية صحيحه فهمتي، عندنا شوية جينا السبيطار دقينا برا صافي، قلت الحمد لله بخير، حنا مولفين بهذاك الشيء ديال الماكلة وكذا وهذه فهمتي. دابا انا خو البارح ناعس، يعني كون ما شي واحد ولا هذيك بحال خو البارح ناعس، قالت لي الوالدة كتقول ريم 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 ريم، دارت لي شي لعيبة بحال والو مفاشك والله ما كنضحك. المهم انا شكيت في هذا المحلاب هما اللي داروا هادشي. ومول المحلابه راه دريوش، هو دريوش الصراحه، كلشي كيقسم عندكم ولكن كنتمناو. ميديانايا، تحري، صدق، مهنية. باش يوصلكم جديد ميديانايا ما تنساوش الاشتراك، ال partage وتفعيل الجرس. مرحبا وألف ألف مرحبا.